أسعد الله أوقاتكم بكل خير والسلام عليكم. الفريق الوطني المغربي تمكن من التأهل لربع نهاية كأس إفريقيا من بعد الانتصار ديالو الصعب على منتخب تنزانيا. هذه المقابلة لعبنا مع فريق اللي استعمل كل الوسائل الممكنة في كرة القدم. نحاول نفصل في هذه كل الوسائل الممكنة في كرة القدم لأنها بانت من خلال المقابلة. أولا لعب الكرة، باش ما نقولوش بأن الوسائل الممكنة، دار شوية ديال الخشونة، دار الحراسة الفردية اللاصقة باللاعبين، تضييع ديال الوقت، يعني جميع الأمور اللي تخلي أنه يمشي أبعد نقطة في هذه المقابلة هذه أو في هذه الدورة هذه استعملها في هذه المقابلة هذه. أول شيء لعبوا الكرة، علاش؟ لأنه تنقول بأنه داروا واحد الطريقة اللي ما مولفاش تيديروها الفرق اللي تيلعبوا مع الفريق الوطني المغربي، أنهم كاموندي يمكن نهج واحد الأسلوب آخر. يعني حنا كنا تنتظروا بأنه الفريق ديال تنزانيا غيمشي للدفاع وغنمشيو بداك العملية اللي غنحتكروا الكرة وغيلعبوا على الحملات المضادة، فهما داروا العكس. اشنو داروا؟ مع البداية داروا 4 ولا حتى 5 ديال اللاعبين تيهاجموا، وبالتالي لاحظنا بأنه 10 دقائق الأولانية كانوا هما اللي واخدين المبادرة، بحيث أنه حنا يمكن تفاجئنا كيفاش أنه هادو تيهاجموا. يعني باش نخرجوا الكرة تلقاو صعوبات، لأن تلقاو 4 ديال اللاعبين أو 4 ديال المهاجمين يعني قراب من المدافعين، وفي وحده من هاد الكرات هادو داك الانسلال ديال اللاعب ديال تنزانيا اللي هرب للمسيره ومرر، كانت كرة تكون في الشباك، يعني في الدقة 3، بمعنى انه دار اسلوب حتى حد ما كان تينتظرو، بمعنى انه المنتخب ديال تنزانيا كان تيقلب كيفاش يفاجئ الفريق الوطني المغربي بهدف مبكر، ومن بعد عاد يرجع للاسلوب ديالو الدفاعي اللي بدون شك غادي يخلق لنا متاعب، لانه الفريق في هذه الحالة هذه اللعابه غادي يفقدوا التركيز ديالهم، وبالتالي غنبقاو نقلبوا على التعادل. خطه اللي كانت او الطريقة اللي دخل بها كاموندي كانت مقبولة، ولكن من حسن الحظ انهم حسن حظنا طبعا حنايا ما سجلوش ذاك الهدف، ولكن حدا مرات واحد 10 12 دقيقة بدينا تندخلوا في المقابلة، وبدينا في العمليات ديال من الجهة اليمنى من الجهة اليسرى تاحوا الفرص، يعني خلينا نقول بانه بدينا تنسيطروا على المقابلة، ما بقاش عندهم الهجومات، بل اكثر من هذا ولينا حنا اكثر احتكار الكره. جات الضربة ديال الكعبي، جات القطفه ديال دياز، تميرات من الجهة اليمنى الجهة اليسرى. يمكن حتى واحد الجانب كان مهم هو ان جميع الكرات اللي هي طايشه تجي عندهم، هذه في كره القدم تولي بحال الحظ، يعني دائما الكرات الثانية ال deuxième.